خضار، فواكه، عصير بالحليب، سندويشات، خلص هيك أمورنا تمام. يي لازم أفيقهم يا ولاد، يلا قوموا، ما بدنا نتأخر أول يوم مدرسة. دينا أنا بوصل الأولاد، أنت روحي لحقي اجتماعك. عن جد؟ شكرا حبيبي. Bye بابا. Bye بابا. انبسطوا بيومكم، أنا كثير فخور فيكم، راح أشتاق لكم. يسعد المدرسة ما أحلاها. منيح إنه طلعنا بنفس الصف. ما بيسترجوا يفرقونا أصلاً. صباح الخير يا أحلى طلاب وطالبات، أهلا وسهلا فيكم. بدي أعرفكم على لما، طالبة جديدة بمدرستنا. لما تفضلي اقعدي هون جنب سالي، تفضلوا بمحلاتكم. صبايا، اليوم Sweet Home عامل تنزيلات 50% على كل أغراض المطبخ. ياي ضروري نروح. يا ريت، بس زي ما انتوا عارفين بدت المدرسة والصحوة بكير والطبيخ بعد الدوام، مع ضغط الشغل رح أكون تاكة. وكل ما يصير هيك مست العربي كانت تحكي لي كفا يا لما. رح تشوفي مست العربي تبعتنا لا مثيل لها. Hi لما. سالي يلا. لما تعالي معنا. Okay. شو خبرونا كيف أول يوم؟ أحلى إشي إنه لعبنا قدم ودخلنا أنا ويزن 3 جوال، خزقناهم. برافو عليك بابا. وانت سالي؟ كان منيح، يعني لسه بنتعرف على المعلمات الجداد، وإجت بنت جديدة وقعدوها جنبي كمان. Well شو هالحظ هذا؟ هلا أنا أولها ما عجبني، بس تذكرت الماما كيف بضلها تقول حطي حالك محل قدامك، وأخدت وأعطيت معها، طلعت كتير لذيذة ومضحكة. طيب ممتاز. هلا حبايبي بدنا نرجع للنظام، للروتين، للدراسة، للنوم بكير، ولا شو؟ هذا هو ال sale الصح، مش معقول. صراحة كتير توفقنا. شو قررتي على دورة الطبخ الإيطالي؟ الأولاد كتير بحبوا الباستا والبيتزا وأنا مش شاطرة فيهم أبداً. خلص بنروح، خليني أخبر أم سند. أهلاً أهلاً أم يزن، شو إن شاء الله توفقتوا؟ ممتاز، حلو، بحب. إمتى؟ الصبح؟ بس أنا بالشغل. خلص روحوا انبسطوا بتعطوني الوصفات. سلام. ماما أنا أجيت أول. ماما بدي تساعديني بهذا السؤال. أعطيني أشوف. وإنتي سالي شو في؟ ماما لما بتقولي أروح معها بكرة بعد المدرسة أساعدها بالدراسة عشان ال system غير وهيك، عادي؟ شو رأيك أنت تجيبيها عندك؟ مش أحسن؟ وأنا بطبخ لكم إشي زاكي. Okay هلا بقولها. بلشنا شغل محقق رونان. سمعتك سند. ماما هاي مش هيك بتنحل، شوف كيف. أما شو واحد في الممر فضيحة. خلص لما مش قادرة. كفى يا لما. شو كفى يا لما؟ ما راح تفهمي. يي نسيت مطرتي، رايحة أجيبها. مش معقول ما وقفت حكي. سالي احنا راجعين ماشي؟ واحنا كمان يلا. يلا سالي. خلص روحوا انتوا، أنا بستنى لما جاي عندي ندرس مع بعض. رنا تعالي معنا. لا شكرا، bye. شو عم بيصير؟ شكله هاي البنت صارت ال bestie تبعت سالي، ورنا كثير زعلانة، هيك حكت لي امبارح. يلا امشوا بسرعة خلصوني. حتى بطلوا يسألوني وبطلعوا لحالهم. يلا ما أنا بالشغل. ماما شكلها رنا زعلانة مني. ليش ماما؟ شكلها متضايقة إنه عم بقضي وقت مع لما، هيك يزن بحكي لسند. طب معقول؟ يعني أنا عم بساعد لما عشانها جديدة على المدرسة، بس مش معناته إنه رنا بطلت صاحبتي. ماما سالي، شعور إنه الواحد يحس حاله مهمل أو متروك شعور كتير مش حلو. طب معقول هيك رنا حاسة؟ أنا مش قصدي، ليش ما تيجي تحكي لي؟ لازم الواحد يحكي. صح، بس يمكن محرجة تحكي لك، أو يمكن مش عارفة شو تحكي. شو رأيك أنت تحكي معها؟ هاي سيما بدها تسألني عن واجب بكرة. شكراً ماما. صح، لازم الواحد يحكي. ما أحلى صورتكم، أنا اشتقت لكم كتير. شو رأيكم هذا ال weekend نطلع نشرب قهوة مع بعض ونتحدث شوي؟ وإحنا قاعدين هناك كنا بنحكي نفس الإشي. آه حبيبتي، أكيد وجودك بحل القعدة كتير يا دينا. رنا، هدول إلك. إلي؟ ليش؟ أنت كيف عرفتي؟ سالي كتير بتحكي عنك وحكت لي بتحبي الرسم زيي. لما شفتهم جبت إلي وإلك. عن جد؟ شكراً كتير. رنا، ممكن نحكي شوي؟ عشان لما؟ أنا مش زعلانة إنكم عم تقضوا وقت مع بعض، بالعكس شكلها لذيذة وأنا مبسوطة إنك عم بتساعديها. بس أنا اتضايقت إنه كل ما أسألكم عن النكت اللي بينكم بتطنشوني وما بتردوا علي، فحسيت حالي مش مرحب فيي. رنا، أنا بعتذر على هذا الإشي، معك حق، كان لازم أنتبه على هاي الشغلة. Besties؟ أكيد besties على طول. المهم بدي أعرف شغلة، شو قصة كفا يا لما؟ هاي يا ستي العزيزة معلمتها القديمة للما كانت. وما تنسوا تعملوا subscribe.